السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا. نتمنى الجميع يكون بخير وعلى خير. هذه وصفه تاع الكريب المالح ناجحه 100%. نصف لتر حليب، 225 غرام دقيق ابيض، 50 غرام زبده، جوج البيضات، ملح، ابزار. تندير الجميع في مولينكس، كلشي تنديرو في مولينكس وتنطحنو مباشره تيرتاح ونبدا نطيبو. خاص يجي هاد العجين خفيف، ما يجيش ثقيل باش يعطينا لي كريب يكون رقيق، ما يكونش غليظ، ما تيجيش زوين غليظ باش ما تيكونش معجن. اذا تنبدا نطيبو. انا اختاريت نعمرو بالكفته، نديرو على شكل كراتان، وممكن نديرو اي حشوه عندنا في الدار، اي حشوه، خضار، دجاج، اي حشوه. اذا انا ها وجد ليا تيجي بهذا الشكل هذا رقيق، طبقه رقيقه، تيجي الكريب رقيق ما تيجيش غليظ. هذه الكفته اللي عندي هي اللي غنديرهم فيها. غادي نعمرهم بهذا الشكل هذا. من بعد غادي ندير ليه الفرماج ولا صوص بيشاميل وندخلو الفران. درت عليه حاليا فرماج موتزاريلا، تيجي لذيذ مع هاد لاصوص البيشاميل. من بعد ندخلو للفران على 180 درجه. ها هو وجد، تيجي لذيذ. نتمنى انكم تجربوا الوصفه وبالصحه والراحه، وتبارك الله عليكم.